السلام عليكم. أهلا بكم في قناتي المتواضعة، طبخة وشنطة مع هبة. يا رب قناة تكون خفيفة على قلوبكم. إن شاء الله هنعمل النهاردة مع بعض شنطة من باقي البنطلون الجينز اللي عملنا منه الشنطة في الكروشيه. هنعمل منه شنطة للحضانة، لبنوتة لولد، بقى تحفة. ده البنطلون اللي أنا كنت واخدة منه الجزء اللي من تحت اللي في الرجل التاني عشان أعمل منه الشنطة الكروس اللي احنا عملناها مع بعض. الرجل التانية بقى هاخد منه رجل البنطلون كاملة تقريبا، وهقول لكم هنعمل بيها ايه مع بعض. وخليكم معايا واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، لان باقي البنطلون هعمل لكم بيه شنطة تالتة تحفة. يبقى كده بنطلون عملنا بيه 3 شنط. نقول بسم الله. بعد ما قصينا رجل البنطلون انا بفتحه وبقص الجزء اللي من تحت بتاع تانية البنطلون من تحت، عشان خاطر ما يبقاش تقيل معايا وانا بخيط، فبشيله وبرميه عشان القماشة تبقى خفيفة معايا. كده القماشة اتفردت معايا، هتنيه على الظهر. طبعا بنطلون كده يعتبر مش متساوي، القماشة مش متساوية معانا، فانا هسويه بالمسطرة وبالقلم. هحدد كده عشان خاطر تبقى مظبوطة معانا، متبقاش حتة عريضة وحتة رفيعة. انا خليتها زي الخط المستقيم، استبتاع 16 سنتي من كل جنب، وحددت مكانه ووصلت بالمسطرة وقصيت. انا كده تنيت القماشة بسم الله ما شاء الله، كده اتسوت معايا، بقت عبارة عن قطعة مستطيلة برضو بالإبرة والخيط زي ما انتوا شايفين. انا بخيط الجزء اللي من تحت، هخيط جنبين وهسيب جنب. كده كده عندنا جنب اوريدي مقفول، يبقى انا كده خيطت جنبين، جنب العريض والجنب الاقل شوية. هاتني كده زي بوزة من تحت عشان اعمل زي القاعدة زي ما انتوا شايفين كده، وحدد بتاع 5 سنتي واقوم موصلة، ونفس الحكاية الناحية التانية، بس هخيط الجزئية دي. يا رب يكون واضحة قدامكم عشان تقدروا تنفذوها بسهولة بإذن الله. انا عدت عليها برضو وانا راجعة كده خياطة عشان تبقى متينة. تمام. برضو الناحية التانية هفتحها كده زي بوزة مثلث، واقوم برضو محددة 5 سنتي، واقوم موصلة، واقوم مخيطة برضو عشان تدينا زي اكنه قاعدة للشنطة، برضو بالإبرة وبالخيط زي ما انتوا شايفين. مرضتش اشتغل برضو على المكنة. نقدر نعمل اي حاجة يا جماعة بامكانيات اللي موجودة عندنا في البيت. اقلب الشنطة بقى، يا رب تكونوا فهمتوا المقصود. اهي الشنطة زي اللي اكنها ليها قاعدة من تحت، والجزء اللي من فوق ده هاتني تانية بس عريضة شوية بتاعة 2 سنتي برضو بالإبرة. وبوريكم ان انا بحاول ما بينش الخياطة من بره الشنطة. يعني بصوا باخدها على سن الإبرة، حاجة لا تذكر عشان ما تبانش الخياطة. اهي مش باينة. تمام. خيطها كلها زي ما انتوا شايفين كده. كده تقريبا 3/4 الشنطة خلصت معانا. تمام. هقص بقى من بقية رجل البنطلون التاني قطعة كده، واقسمها بالنص بالظبط عشان دي هتبقى دراع الشنطة. يا رب تكون الدنيا واضحة معاكم. صلوا على النبي يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى، انا برضو هتني زي ما انتوا شايفين كده، وهخيط الخياطة اللي انتوا عارفينها السحرية اللي هي بتاعة التنجيد. هجيبها لكم واضحة دلوقتي، معلش ايدي خانتني وبعدت عن الكاميرا.
بصوا، باخد من الجنب ده واخد من الجنب ده واشد، وهكذا كده. انا الخيط معايا مش هيبان خالص، لا من قدام ولا من ورا. شايفين ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. انا كده خلصت الدراعين زي ما انتوا شايفين. هحدد مكانها في الشنطة واخيطها برضو على ايديا. بسم الله ما شاء الله. بنطلون جينز قديم عملنا منه شنطتين تحفة، وهعمل لكم التالتة بإذن الله. يعني اي حاجة بعد كده ممكن نستغلها ونعمل لها اعادة تدوير. كده الدراع من فوق ركب. هنحدد برضو للجزء اللي من تحت اهو اهو، يا رب يكون واضح كده قدامكم. وبرضو هاتني كده واقوم مخيطها. انا عدت على الخياطة كذا مرة عشان تبقى متينة. مفيش اسهل من كده. بسم الله ما شاء الله. الاطفال في الحضانات بيبهدلوا دايما الشنط، تبقى محتاجة غسيل. فانا قلت اما اعمل شنطة بديل للشنطة اللي عند ابني للحضانة، فعملت له. جات لي في دماغي فكرة الشنطة دي. انا بفتح فتحة للرباط اللي هربط بيه الشنطة من فوق، زي اكني بدكك وسط بنطلون باستك. يا رب تكون واضحة قدامكم اهي فتحتين. وده خيط عندي بتاع الكروشيه المكرمية ده، دككته زي ما انتوا شايفين اهو، وربطته. بقت الشنطة بالشكل ده. هنزينها مع بعض بأي تزيين انتوا تحبوه. دي حتة قماشة فرو كانت في جاكيت من الجواكت في اللياقة بتاعته قديم، فكتها وقصتها زي منظر كده اكنه وش دبدوب او حاجة وركبتها. بصوا الشنطة بقى حطيت فيها ازازة واللانش بوكس والبامبرز، وممكن تتحط فيها حاجات تانية ما شاء الله. حبيت اوريكم بس انها لسه في مكان ان انتي تحطي فيها حاجات. بسم الله ما شاء الله. تحفة وبسيطة جدا، ما فيهاش اي شغل وسيمبل. ويا رب تكون عجبتكم. ودي كانت شنطتنا النهاردة، وبإذن الله انتظروني في شنطة تانية. السلام عليكم.